بالك شي نتوما تصرفوا عليا وتلبسوا فيا وعاملين لي العيشة اللي نعمل فيها وانا ما نخدمش. نتوما الكلكم عاملين لي شهرية وتصبوا لي في شهرية ولهين بيا وتوكلوا فيا وتعملوا لي في الدنيا الكل. كان قلقتكم à ce point، ساهل برشا، تمشيو تعملوا unfollow وتتلهيو في حياتكم ال misérable اللي كيفكم انتوما. وانت كان نقصتوا شوية من الحقد والبغض والتسوقيت والشميتة متاعكم راكم قدمتوا في حياتكم. الحمد لله يا ربي، حتى ب4 أشهر حبس هاني قاعدة عاملة جو في جزائر ونروح لتونس وقت اللي نحب وندخل ونخرج كيما نحب، والحمد لله يا ربي، ربي عطيني على قد قلبي. واللي قاعدين تدعيوا لي ليا انا، ان شاء الله ربي يعطيكم 10 مرات الدعوة اللي تعطيوها لي، que ce soit دعوة باهية وإلا دعوة خايبة، إن شاء الله يا ربي ترجع لكم ثاني ومثلث.